طريقة إظهار الكيبورد على جهاز الكمبيوتر. في الفيديو السابق احنا اتكلمنا ازاي تبدأ تظهر الآلة الحاسبة على جهاز الكمبيوتر، والفيديو ده هسيبهولك فيه علامة اللاي وفي شاشة النهاية. تمام، ولكن دلوقتي هنتعلم مع بعض ازاي نقدر نظهر لوحة المفاتيح أو الكيبورد على جهاز الكمبيوتر. تمام، أول حاجة هنبدأ نضغط كليك يمين. تمام، وبعد كده هننزل ونبدأ نحط على نيو. بعد كده هنجيب تاني اختيار، تمام، اللي هو مكتوب عليه شورت كات. هنضغط على شورت كات كده. تمام، بعد كده هنبدأ نكتب او اس كي، 3 حروف بس، هتكتب او اس كي. وبعد كده هنقول نيكست. تمام، هنا بيقول لك انت عايز تسمي الايقونه او تسمي لوحه المفاتيح ايه. انا ممكن اكتبها مثلا كيبورد. تمام، كتبنا كيبورد وبعد كده اقول فينيش. لو تلاحظ على طول هتلاقي جاب لك ايقونه هنا، عفوا، اسمها كيبورد. تمام، مكتوب الايقونه كيبورد. لو ضغطت على الايقونه كده يبدا يظهر معاك لوحه المفاتيح. تمام، انت بقى لو عايز تكتب اي حاجه تبدا تكتب عادي، مفيش اي مشكله. تمام، يعني مثلا ابدا اضغط كده، افتح متصفح زي ده كده. تمام، وممكن احدد هنا وابدا اكتب مثلا يوتيوب مثلا. هنعمل يو تي يو. تمام، وبعد كده هقول له انتر، هيبدأ يفتح معايا اليوتيوب بالظبط كده. تمام، ابدأ لو انا عايز احدد حاجة تانية اكتب مثلا اي حاجة، اكتب اي حاجة زي ما انتم شايفين. تمام، بس كده يعني. ده كان شرحنا النهاردة ازاي تبدأ تظهر لوحة المفاتيح او تظهر الكيبورد على جهاز الكمبيوتر ويكون موجود عندك بالشكل ده على الديسك توب. اتمنى اكون افدتكم. لو عجبك الشرح لا تنسى الاشتراك في القناة وفعل الجرس على الكل. اشوفك في فيديو جديد. سلام عليكم.